السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير وفي أحسن حال. هنعمل النهاردة البيجل، عيش الفطار الأمريكي. مفيش أسهل منه، عيش بسيط جدا، عجينة مفيش أسهل منها، زي أي عيش بنعمله، زي عيشنا المصري وزي أي عيش. دقيق، مية، خميرة، رشة من السكر، وهي دي العجينة. طريقة بسيطة هينجح معاكي. يلا معايا ونشوف الطريقة. ولو عجبكم الفيديو لايك وشير، اللي ما اشتركش فيه علامة اشتراك تحت الفيديو بالأحمر تضغطوا عليها وتفعلوا الكل علشان يوصلكم كل جديد. يسعدني الاشتراك في قناتي، ويلا بينا نبدأ بالوصفة. شايفين لونه قد ايه كريسبي من بره، وطعمه حلو جدا، ملحه مظبوط، وطعم السكر حلو جدا فيه. تابعي معايا خطوة خطوة هتعملي احسن بيجل. مبدئيا عندي دقيق مخبوزات، بيكون دقيق البروتين فيه قوي، يعني يكون بالبلدي كده له عرق. كل المخبوزات بتحتاج دقيق يكون قوي، وده سر نجاحها. عندي ده نص كيلو، حوالي 4 كوب من الكوب المعياري. لو عندك ميزان هيبقى نص كيلو. وبعدين انا مش هخاف، هو عجينة ما فيهاش اي دهون. يعني مبدئيا هو يكون اهم حاجة ان هو دقيق مخبوزات، ممكن اعجن حتى بالبركة زي ما بنقول. عندي ملح معلقتين صغيرين، سكر بني 4 معالق صغيرة، نقدر نستخدم سكر أبيض. الخميرة حوالي 10 جرام، بتكون معلقة كبيرة، وهخبز على طول، دي خميرة فورية. يعني المهم احنا حتى ما نخافش من غير مقدار، هي عجينة ما فيهاش دهون. عندي المية هنا 300 ملي، هاخد من 300 ل 400 حسب ما الدقيق يقبل معايا، وهتشوفي شكل العجينة. العجينة بتاعة البيجل بتكون متماسكة. هاخد شوية من المية الدافية، هما مجموعهم كلهم 400 ملي، واضيف الخميرة والسكر وهقلبهم. وعلشان الجو بارد هغطيهم شوية على ما احضر بقية الحاجات اللي انا هستخدمها. هغطي عليها شوية كده 5 دقايق. شايفين هنا على طول عملت فوم وطلعت على طول. هبتدي اضيف المية بتكون دافية مش سخنة جامد، يعني مية نقدر لو حطينا ايدنا نتحملها. المفروض ان انا بحط الملح، انا نسيت بس هو كده باظ، لا طبعا ما باظ. وقلبت الخميرة، وبعد كده هضيف المية على حسب ما هيقبل. يعني دول 400 ملي، بيبقى من كوباية وربع لكوباية ونص، المقدار ده يقبل معايا. ما تخافوش خالص من المية، هي عجينة ما فيهاش دهون، عجينة عيش، يعني نقدر حتى من غير مقدار نحط الدقيق والمية، وعلى حسب ما العجينة تتماسك معانا. ما تخافوش. هلفها كده لغاية ما الدقيق يختفي، وبعد كده هاخدها اعجنها. انا طبعا هنا قلبت ونسيت الملح، لكنه حطيته بعد ما قلبت عادي واستمريت في العجن. زي ما انتم شايفين على الكاونتر كده حطيت شوية دقيق، والدقيق ده كمان هول ويت اللي معايا. وهفضل اعجن فيها لغاية ما تتماسك كويس وتقوى، يبقى البروتين عالي فيها. كل ما بنعجن بتبقى احسن. هتقولي لي ليه من الاول ما خليتهاش قاسية قوي؟ لانها مش هتنعم وتبقى بالنتيجة والحلاوة دي. بنديها مية الاول، وبعد كده بنلت فيها مع شوية دقيق، هتتماسك وتبقى زي الفل معانا. زي ما انت شايفة تماسكت اهي وشربت شوية الدقيق ده، قوامها كده حلو. هلمها بقى كويس، وفي اي حاجة هدهنها زيت خفيف جدا، وهشيلها علشان تخمر. اشيلها بقى نص ساعة، ساعة الا ربع ساعة على حسب حرارة الجو، وندفيها نسيبها لما ترتفع كده وتخمر معانا. ده هنا الخلطة اللي هحطها فوق الوش. عندي سمسم ابيض وسمسم اسود وملح خشن وشوية من البصل المجفف، نقدر نحط توم، اي حاجة احنا عايزينها. هنا بعد ما خمرت هبتدي بقى اقسمها. المقدار ده بعمله على 8، عايزة تعمليه ميني صغير اعمليها 16، عايزة تعملي حجم زي ما انت عايزة اعملي الحجم اللي انت عايزاه. قسمتهم 8، ورشة برضو من الدقيق، اي بقى دقيق ابيض اسمر زي ما انت عايزة. وبلفها، هعملها على شكل كورة، بقفلها من تحت وبلفها بالشكل ده تبقى كورة. المهم ان هم يكونوا متساويين، او لو عايزة كبير وصغير ده حسب راحتك، بس علشان يبقى في التسوية لما نعمل كل صينية يبقى حجمها على الاقل قد بعضه، علشان تستوي في نفس الوقت. بلفها كويس واقفلها من تحت. وحطيت الدقيق زي ما انتم شايفين عشان ما تلزقش، هي عجينة مفيهاش اي دهون. وبعد كده هسيبهم يرتاحوا شوية، يعني زي 5-7 دقايق علشان نعرف نشتغل فيهم.
بعد ما غطيتهم وريحوا هبتدي بقى ان انا اشكلها زي ما انتم شايفين. بحط صبعي كده في الدقيق وانزل في النص، وصبعي التاني بيقابل، يعني الصبعين قصاد بعض، وبنلف كده. سهلة جدا وحركة في منتهى السهولة، ما فيهاش اي مشكلة. ايدينا فيها دقيق والعجينة معانا حلوة مش هتلزق معانا. بنلفها وعلى حسب ما انت عايزة بقى قطرها يكون واسع او ان هي تكون بشكل كعكة مقفولة، تقدري زي ما انت عايزة شكلها يكون ازاي. سهلة قوي. بحطها وباخد واحدة تانية، نغرز كده ايدينا صباعنا في الدقيق وبيكون الصباع التاني مقابله، وبنلفها كده زي العجلة، بتلف معانا وبتبقى كلها بنفس السمك. وبعملهم كلهم بنفس الشكل، بنمشي عليهم كلهم بالطريقة دي. عايزة توسعيها اكتر وسعيها، عايزة تسيبيها بالشكل ده على حسب ما انتي بتحبي البيجل تكون مليانة كده قريبة شوية، يعني ان هي تقفل شوية لما تستوي، او توسعي القطر زي ما تحبي براحتك. بنلف وممكن اوسعها تاني على حسب ما احنا عايزين. يا دوب العجينة ريحت كام دقيقة، وسهلة قوي الحركة دي، ما بتاخدش اي مجهود خالص، وبيطلعوا متساويين. صعب عليكي وعايزة تبرميه زي الكعكة وتقفليها، بس دي بتطلع شكلها أحسن وبتكون مظبوطة. بعد كده عندي مية بتغلي، هنزل معلقة من البيكنج صودا ومعلقة من العسل الأسود. مش عايزة تضيفي حاجة عادي، ممكن مية مغلية. ليه المية المغلية؟ علشان هي اللي بتخليه تشي ويكون فيه المضغة، وده اللي بيميزه عن أي عيش تاني. غليت هبتدي أسقط الوحدات فيها في المية المغلية. ممكن بقى عايزة تحطي معلقة حليب، عايزة سكر، مش عايزة أي حاجة، ممكن تكتفي بالمية المغلية، إلا إنه دول بيدوله طعم ولون حلو جدا، اللون الذهبي اللي شفتوه الجميل ده. بعد دقيقة بقلب، وبرضو المدة اللي أنا بحطه في المية على حسب عايزين المضغة تكون قليلة أو شديدة فيه. بقلب على الناحية التانية، هو أقل من دقيقة، وبصفيه كويس. وعلى ورق الخبز او ورق الزبدة بطلعه عشان ما يلزقش. ما عندناش ورق زبدة، ندهن دهنة خفيفة من الزيت، تكون دهنة خفيفة خالص. وبصفي كويس وهشيل الفرن بقى في الوقت ده. قبل ما ابتدي اسقط بيكون طبعا الفرن جاهز قبل ما اشتغل خالص في الخطوة الأخيرة، علشان الفرن يكون جاهز للخبيز على طول، ما استناش. الفرن عندي على 450، يعني 225 بالسلس. بياخد 20 دقيقة وبيستوي فوق وتحت، بيطلع زي الفل. ما بنحتاجش ان احنا نشيله ولا نبدله ولا اي حاجة. بيبقى على الرف الاوسط بيستوي على 20 دقيقة. 225. هطلع كل الكمية، بنسقطها في المية، معلقة البيكربونات الصودا ومعلقة من العسل الأسود، بيدي طعم حلو قوي الخليط ده. وكمان البيكنج صودا حلوة، يعني مفيدة للهضم، وحلوة كمان للبي اتش والحاجات دي. فاللي بيحبها اوكي، مش حابينها ممكن تستغنوا عنها، بتدي لون حلو وبتدي طعم برضو. بيضة بقى كده وبلمع بيها الوش، مش للتلميع بس، علشان السيزننج والحاجات اللي انا هحطها دي السيدز تمسك في البيجل وما تطلعش منها، تبقى ثابتة عليها لما تتخبز. اي حاجة بقى عايزين تحطوا اي سيدز بتحبوها، كل واحد حسب رغبته. هرش بالشكل ده وجاهزين كده للفرن. يا دوب هخلص كل التوبنج وهدخلهم على الفرن على طول. اللي عايز بقى بابي سيدز، اللي حابب حبة سودا، اي حاجة، كله بيمشي وكل واحد حسب اللي بيحبه. دخلتهم الفرن زي ما انتوا شايفين. الفرن جاهز وسخن من قبل ما اكمل اخر خطوة. بعد ما طلع كده انا بقطعها. عايزين بقى نعملها توستد، انا بحبها توستد قوي، بتبقى كريسبي وجميلة. حمصتها شوية وهحط كريم شيز. اللي عايز بقى سيمون فيمي يحط شوية من الديل من الشبت، كل واحد حسب اللي بيحبه. في ناس بتحب كريم شيز بس، في بيحبوا يحطوا اومليت، اي حاجة، كل واحد حسب رغبته. اتمنى الوصفة عجبتكم. لو عجبكم الفيديو لايك وشير، واللي ما اشتركش يشترك في القناة، يسعدني اشتراككم. اشوفكم الفيديو الجاي. Thank you for watching. باي باي.